قبل الحسن. الاستعجال طلب تعجيل الأمر قبل مجيء وقته، والسيئة ها هنا هي العقوبة، والحسنة العافية. وذلك أن مشركي مكة كانوا يطلبون العقوبة بدلا من العافية استهزاء منهم، يقولون: اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وقد خلت من قبلهم المثلات، أي مضت من قبلهم في الأمم التي عصت ربها وكذبت رسلها العقوبات. والمثلات جمع المثلة بفتح الميم وضم الثاء، مثل الصدقة وصدقات. وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه، أي على محمد صلى الله عليه وسلم، آية من ربه، أي علامة وحجة على نبوته. قال الله تعالى: إنما أنت منذر مخوف ولكل قوم هاد، أي لكل قوم نبي يدعوهم إلى الله تعالى. وقال الكلبي: داع يدعوهم إلى الحق أو إلى الضلالة. وقال عكرمة: الهادي محمد صلى الله عليه وسلم، يقول: إنما أنت منذر وأنت هاد لكل قوم، أي داعي. وقال سعيد بن جبير: بارك الله فيك سؤال. وقال الكلبي: داع يدعوهم إلى الحق أو إلى الضلالة. الداعي ما يدعو إلى الضلالة. الداعي ما يدعو إلى الضلالة. إلا كيف؟ محمد يدعو إلى الضلالة؟ شلون؟ محمد صلى الله عليه وسلم يدعو إلى الضلالة؟ هو شلون؟ هو قال محمد؟ أنا هذا الفهم. هل هو قال محمد؟ لا، أقول ولكل قوم هاد. أنا فهمت كذا. اقرأ. أنت الحين تعتذر نفسك ولا تسأل؟ أنا أسأل. خلاص اسأل. أيوه. طيب. ما معنى هذا الكلام؟ إيه. هذا السؤال. إيه كمل. وش الإشكال عندك؟ الإشكال إنه أنا فهمت إنه محمد يدعو إلى الضلالة. لا، ما قال محمد يدعو إلى الضلالة، لا تفهم أنت هذا فهمك الخاطئ. قال هو الهادي ولكل قوم هاد دليل، إما يدلهم على الخير وما يدلهم على الشر. يعني لابد لكل قوم رأس، إما يدلهم على خير أو يدلهم على شر. فهمت؟ أي يعني ما هو معناه داعي يكون داعي إلى خير دائما. أليس هناك دعاة على أبواب جهنم؟ خلاص هذا دائما كمل. وقال سعيد بن جبير: الهادي هو الله تعالى. جيد. على كل سؤالك يا أبو محمد جيد. الإنسان اللي ينتبه ويدا أحسن من اللي بس نائم. فأنت يعني أنت أحسن القوم. إيه جزاك الله. لكن فهمك خطأ، الآن تصحح ولا لا؟ نعم. إيه جيد. نعم. قوله تعالى: الله يعلم ما تحمل كل أنثى من ذكر أو أنثى، سوي الخلق أو ناقص الخلق، واحدا أو اثنين أو أكثر، وما تغيض الأرحام، أي ما تنقص وما تزداد. وقال أهل التفسير: غيض الأرحام الحيض على الحمل، فإذا حاضت الحامل كان نقصانا في الولد، لأن دم الحيض غذاء الولد في الرحم، فإذا أهرقت الدم ينقص الغذاء فينتقص الولد، وإذا لم تحض يزداد الولد ويتم. فالنقصان نقصان خلقة الولد بخروج الدم، والزيادة تمام خلقته باستمساك الدم. وقيل: إذا حاضت ينتقص الغذاء وتزداد مدة الحمل حتى تستكمل 9 أشهر ظاهرة، فإن رأت 5 أيام دما وضعت ل9 أشهر و5 أيام، فالنقصان في الغذاء والزيادة في المدة. وقال الحسن: غيضها نقصانها من 9 أشهر، والزيادة زيادتها على 9 أشهر. وقيل: النقصان السقط، والزيادة تمام الخلق. حمل ولا تكرر حتى أي ما تمام الحمل. وأقل مدة الحمل 6 أشهر، فقد يولد المولود لهذه المدة ويعيش. واختلفوا في أكثرها، فقال قوم: أكثرها 2 وهو قول عائشة رضي الله عنها. وبه قال أبو حنيفة رحمه الله. وذهب جماعة إلى أن أكثرها 4 سنين، وإليه ذهب الشافعي رحمه الله. قال حماد بن سلمة: إنما سمي هرم بن حيان هرما لأنه بقي في بطن أمه 4 سنين. وكل شيء عنده بمقدار، أي بتقدير واحد لا يجاوزه ولا يقصر عنه. عالم الغيب والشهادة الكبير الذي كل شيء دونه، المتعال المستعلي على كل شيء بقدرته. قوله تعالى: سواء منكم من أسر القول ومن جهر به، أي يستوي في علم الله المسر بالقول والجاهر به، ومن هو مستخف بالليل مستتر بظلمة الليل، وسارب بالنهار، أي ذاهب في سربه ظاهرا. والسرب بفتح السين وسكون الراء
الطريق. قال القتيبي: سارب بالنهار أي متصرف في حوائجه. قال ابن عباس في هذه الآية: هو صاحب ريبة مستخف بالليل فإذا خرج بالنهار أرى الناس أنه بريء من الإثم. وقيل مستخف بالليل أي ظاهر من قولهم خفيت الشيء إذا أظهرته وأخفيته إذا كتمته. وسارب بالنهار أي متوار داخل في سرب له معقبات أي لله تعالى ملائكة يتعاقبون فيكم بالليل والنهار، فإذا صعدت ملائكة الليل جاء في عقبها ملائكة النهار، وإذا صعدت ملائكة النهار جاء في عقبها ملائكة الليل. والتعقيب العود بعد البدء، وإنما ذكر بلفظ التأنيث لأن واحدها معقب وجمعه معقبة، ثم جمع الجمع معقبات، كما قيل ابنوات سعد ورجالات بكر. أخبرنا أبو الحسن السرخسي أن زاهر بن أحمد أن أبا إسحاق الهاشمي أن أبا مصعب عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر، ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم ربهم وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون. قوله تعالى: من بين يديه ومن خلفه، يعني من قدام هذا المستخفي بالليل والسارب بالنهار، ومن خلفه من وراء ظهره، يحفظونه من أمر الله، يعني بأمر الله، أي يحفظونه بإذن الله ما لم يجئ القدر. فإذا جاء ما لم يجئ القدر، فإذا جاء القدر خلوا عنه. أو المقدور كلمة المقدور هي والقدر أو المقدور كله صح. وقيل يحفظونه من أمر الله أي مما أمر الله به من الحفظ عنه. قال مجاهد: ما من عبد إلا وله ملك موكل به يحفظه في نومه ويقظته من الجن والإنس والهوام، فما منهم شيء يأتيه يريده إلا قال: وراءك، أي إلا شيء يأذن الله فيه فيصيبه. قال كعب الأحبار: لولا أن الله عز وجل وكل بكم ملائكة يذبون عنكم في مطعمكم ومشربكم وعوراتكم لتخطفتكم الجن. وقال عكرمة: الآية في الأمراء وحرسهم يحفظونهم من بين أيديهم ومن خلفهم. وقيل الآية في الملكين القاعدين عن اليمين وعن الشمال يكتبان الحسنات والسيئات، كما قال الله تعالى: إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. وقال ابن جريج: معنى يحفظونه أي يحفظون عليه من أمر الله، يعني الحسنات والسيئات. وقيل الهاء في له راجعة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. روى جويبر عن الضحاك عن ابن عباس أنه قال: له معقبات، يعني محمد صلى الله عليه وسلم، حراس من الرحمن من بين يديه ومن خلفه يحفظونهم من أمر الله، يعني من شر الجن وطوارق الليل والنهار. قال عبد الرحمن بن زيد: نزلت هذه الآية في عامر بن طفيل وأربد بن ربيعة، وكانت قصتهما على ما روى الكلبي عن أبي صالح عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أقبل عامر بن الطفيل وأربد بن ربيعة وهما عامريان يريدان رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس في المسجد في نفر من أصحابه، فدخل المسجد فاستشرف الناس بجمال عامر وكان أعور وكان من أجمل الناس، فقال رجل: يا رسول الله، هذا عامر بن الطفيل قد أقبل نحوك. فقال: دعه فإن يريد الله به خيرا يهده. فأقبل حتى قام عليه فقال: يا محمد، ما لي إن أسلمت؟ قال: لك ما للمسلمين وعليك ما على المسلمين. قال: تجعل لي الأمر بعده؟ قال: ليس ذلك إلي، إنما ذلك إلى الله عز وجل يجعله حيث يشاء. قال: فتجعلني على الوبر وأنت على المدر؟ قال: لا. وما الوبر؟ وبر الخيام والأعراب، يعني البادية والحاضرة. الوبر البادية، والمدر يعني الطين والبيوت الحاضرة، لأن الناس قسمين: قسم حاضرة وبادية. نعم. قال: لا. قال: فماذا تجعل لي؟ قال: أجعل لك أعنة الخيل تغزو عليها. قال: أوليس ذلك لي اليوم؟ قم معي أكلمك. فقام معه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان عامر أوصى إلى أربد بن ربيعة الموت: إذا رأيتني أكلمه
فدر من خلفه فاضربه بالسيف. فجعل يخاصم رسول الله صلى الله عليه وسلم ويراجعه، فدار أربد من خلف النبي صلى الله عليه وسلم ليضربه بالسيف، فاخترط من سيفه شبرا، ثم حبسه الله تعالى عنه فلم يقدر على سله، وجعل عامر يومئ إليه، فالتفت رسول الله صلى الله عليه وسلم فرأى أربد وما يصنع بسيفه في علاجه، فقال: اللهم اكفنيهما بما شئت. فأرسل الله على أربد صاعقة في يوم صحو قائض فأحرقته، وولى عامر هاربا، وقال: يا محمد، دعوت ربك فقتل أربد، والله لأملأنها عليك خيلا جردا وفتيانا مردا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يمنعك الله تعالى من ذلك. وأبناء قيلة يريد الأوس والخزرج. فنزل عامر بيت امرأة سلولية، فلما أصبح ضم عليه سلاحه وقد تغير لونه، فجعل يركض في الصحراء ويقول: أبرز يا ملك الموت، ويقول الشعر، ويقول: واللات والعزى لئن أبصرت محمدا وصاحبه يعني ملك الموت لأنفذنهما برمحي. فأرسل الله ملكا فلطمه بجناحه فأرداه في التراب، وخرجت على ركبتيه في الوقت غدة عظيمة، فعاد إلى بيت السلولية وهو يقول: غدة كغدة البعير وموت في بيت سلولية. ثم دعا بفرسه فركبه ثم أجراه حتى مات على ظهره، فأجاب الله دعاء رسوله صلى الله عليه وسلم، فقتل عامر بالطعن وأربد بالصاعقة. وأنزل الله عز وجل في هذه القصة قوله: سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه. الآية يعني لرسول الله صلى الله عليه وسلم معقبات يحفظونه من بين يديه ومن خلفه من أمر الله، يعني تلك المعقبات من أمر الله، وفيه تقديم وتأخير. وقال لهذين: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير من العافية والنعمة حتى يغيروا ما بأنفسهم من الحال الجميلة فيعصوا ربهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا أي عذابا وهلاكا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقفنا على قول الله عز وجل: ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات. وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. قد مر معنا في الدرس الماضي قول الله عز وجل: وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد. قد سبق الكلام على أن إن تعجب الأولى فيها أقوال ثلاثة، فمن يأتي بها؟ إن تعجب الأولى فيها أقوال ثلاثة، ما العجب في هذه في قول الله عز وجل: إن تعجب فعجب قولهم، وأن قلنا أنها نوع إيش؟ ما نوعها في الإعراب؟ شرطية. طيب، ما الأقوال الثلاثة فيها؟ أي نعم، تفضل. القول الأول من قول البغوي أن ما ذكر من الآية: وإن تعجب فعجب قولهم أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لفي خلق جديد. يعني العجب من المعاد. إن تعجب من إنكارهم المعاد، هذا الذي تقول، هذا قول. طيب، القول الثاني: تعجب من شركهم. أيوة، مع أنهم يؤمنون بأن الله عز وجل هو الخالق والرازق المحيي المميت، وأنهم الذي أوجدهم من عدم هو الله عز وجل. فإذا كان الله عز وجل أوجدهم من عدم، فأيضا يعيدهم كما بدأهم. لكن هذا الإعادة أنكروها ولم
يؤمن بها، فصار إن تعجب من شركهم بالله عز وجل بتوحيد العبادة، وأن الله عز وجل هو المستحق للعبادة، مع إيمانهم بأن الله هو الخالق الرازق المحيي المميت. ثم أيضا ومن إيمانهم بأن الله هو الخالق أنه أوجدهم، ثم لا يؤمنون بأنه يعيدهم، فهذا عجب. هذا جيد. هذا قول ثاني. ثالث يعني ما حضرتوا كلكم، ما حضرتوا يعني شلون يعني العجب الثالث انكار البعث. العجب. السؤال وش هو؟ السؤال ماذا؟ ما هو السؤال؟ أعد السؤال يا أبو ثابت. السؤال وش الفرق بين العجب؟ لا، ما قلت وش الفرق. ما قلت وش الفرق. هذا ما هي الأقوال في العجب الأول؟ الأقوال التي في العجب الأول ما المقصود بالعجب؟ وإن تعجب فعجب قولهم. العجب الثاني ظاهر وبين، أوضحه الله عز وجل، وهو قولهم أئذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد. القول الثالث شيخنا أنهم قالوا أن العجب الأول نفس العجب الثاني. هذا قاله عبد العزيز أنهم ينكرون الإعادة. هذا هو. أيوة تفضل. أيوة إيه. وإن تعجب، هذا الذي ذهب إليه ابن القيم رحمه الله، وإن تعجب من عظيم قدرة الله في أن الله عز وجل قادر على كل شيء، فهذا أمر معجب، عظيم قدرة الله عز وجل. وتعجب من هذه الآيات التي الله عز وجل ذكرها في صدر هذه السورة من بيان قدرته، بأنه رفع السماوات بغير عمد، وسخر الشمس والقمر، ومد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهار. هذه كلها دلائل على قدرته وعظيم صنعه جل وعلا. فهذه أمور عجيبة يثبتها الله عز وجل ويبينها. أليست السماء هذه العظيمة بدون عمد عجيبة؟ عجيبة. هذه الأرض الممتدة عجيبة. هذا الشمس والقمر وتسخير الله الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى، هذا عجيب. فأعجب من ذلك أن الله قادر على هذه الخلق وهذه الآيات الكونية التي أشار الله عز وجل إليها بالآيات الشرعية، ثم المشركون ينكرون الإعادة، أن الله عز وجل يعيده. هذا الذي ذهب إليه ابن القيم رحمه الله. الواجب يا أخوانا أن ننتبه ونحضر قلوبنا في الدرس، وأيضا كذلك يكتب الإنسان إذا كان ينسى يكتب، والأولى أنك تكتب عشان تعود إلى ما كتبت تستفيد. أما أنك تسمع وتنسى وتذهب، هو الهدف أنك تحضر الدرس فقط، ولا تحضر لتستفيد، تعرف معاني الآيات ودلائل الآيات. ثم قال الله عز وجل ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة، يعني هؤلاء المشركون يستعجلون من النبي صلى الله عليه وسلم العذاب. السيئة يعني الأمر الذي يسيء ويقع سيئا عليهم، فيستعجلون بالعذاب، كما قال الله عز وجل في أكثر من آية ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب، ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. فكل هذه استعجال. فالمشركون يستعجلون العذاب
وقال الذين كفروا لو اللهم إن كان إيش الآية هو هذا هو إيش يا عبد المجيد؟ وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأرسل علينا فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب. هذا أيضا بعد استعجال. هؤلاء المشركون جمعوا بين سوءتين: عدم الإيمان بالله عز وجل وبرسوله صلى الله عليه وسلم، ثم هم يستعجلون بالعذاب، ولكن الله عز وجل غفور رحيم. وقد أيضا خلت من قبلهم المثلات، يعني حصلت مواقف عظيمة ومثلات. ومثلات جمع مثلة، وهي الشيء المثال الذي يقع ويعرف. فالإنسان ينبغي العاقل من وعظ بغيره. فهذه المثلات التي وقعت في الأمم السابقة قد خلت من قبلهم، قد يعني وقعت في الزمن الذي قبلهم، في الزمن الخالي قبلهم، وقد يرون شيئا من ذلك. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون. يمرون على هذه الديار، ديار المعذبين، ويعلمون أنهم هؤلاء قد عذبوا من عند الله عز وجل. ففي هذا آية: وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم. فالله عز وجل غفور رحيم، لم يستجب أن يوقع بهم العذاب، فيغفر ويتجاوز جل وعلا على ما يقع من الظلم والشرك والكفر. وإن ربك لشديد العقاب. إذا أوقع العقاب على أحد فإنه شديد، إن أخذه أليم شديد. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة، إن أخذه أليم شديد. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. لا يزال المشركون يقترحون الأمور المقترحة التي يراد بها التعنت لما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، وإلا فإنهم يعلمون أنه رسول من عند الله عز وجل. ولذلك قال الله عز وجل: فإنهم لا يكذبونك. لكن هذا تعنت واستكبار، فيقولون لولا أنزل عليه آية من ربه، يعني يريدون الآيات التي يقترحونها هم، كما قال الله عز وجل في سورة الفرقان إيش الآية في شأن اقتراح الآيات؟ وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك من نخيل وعنب فتفجر خلال الأنهار تفجيرا. فهذه كلها اقتراحات المقصود فيها التعنت والتكذيب. وإلا فإن الآية العظمى التي جاء بها النبي صلى الله عليه وسلم هي هذا الكتاب المعجز الذي بهرهم وبهر العقول، وأعجز الفصحاء والبلغاء أن يأتوا بمثله. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الشأن: ما من نبي إلا آتاه الله من الآيات ما على مثله آمن الناس أو آمن القوم، وإني أوتيت هذا القرآن. فالله عز وجل آتى نبينا صلى الله عليه وسلم هذا القرآن آية معجزة دائمة. الآيات المعجزات التي الله عز وجل أرسل بها المرسلين السابقين انتهت بموتهم عليهم الصلاة والسلام. عصا موسى وناقة صالح
انتهت بانتهائه. أما هذه الآية المعجزة العظيمة التي هي هذا الكتاب العظيم فهي باقية إلى قيام الساعة. فقال الله عز وجل إنما أنت منذر، فحصر الأمر الرسالة التي جاء بها الرسول صلى الله عليه وسلم هي رسالة الإنذار، ينذرهم عذاب الله ويبين لهم الطريق. هل هو يهديهم بمعنى هداية التوفيق والإلهام؟ لا، ولا إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. ولذلك اختلف المفسرون في شأن ولكل قوم هاد على أقوال إيش؟ 3، وهي التي سأل عنها أبو محمد. قيل أنه الرسول صلى الله عليه وسلم، هادي هو الرسول. وقيل يعني كل قوم لهم هادي، يعني دليل يدلهم إما على خير وإما على شر. يعني يكون في القوم من يتبع، رأس يتبع، لكل قوم رأس يتبع. المشركون في قريش ما الذي جعلهم يعني أغلب الناس في عهد النبي صلى الله عليه وسلم في أول الدعوة كانوا ينظرون إلى إيش؟ هؤلاء القادة الذين هم أصحاب القيادة، فهم ينظرون إليهم ويقتدون بهم. ولذلك كثيرا ما يذكر الله عز وجل في القرآن أن الذين استضعفوا واستجابوا واتخذوا هؤلاء قادة أنهم في يوم القيامة يلوم بعضهم بعضا، يلوم بعضهم بعضا. ها؟ ايه شو الآية يا عبد المجيد؟ نعم، لولا أنتم لكنا مؤمنين. فسبب عدم إيمانهم هم القادة اللي يهدونهم، هادي ينظرون إليهم أنهم يهدونهم فيتبعونهم إما على خير وإما على شر. فلكل قوم هاد، هذا أحد التفسير، أنه متبع قائد يقود لكل قوم، قائد يهديهم. وقيل أن الهاد هنا هو النبي صلى الله عليه وسلم، فهو الله عز وجل يرسله ليهديهم. وهذه على هذا القول تكون الهداية هنا هداية إيش؟ هداية الدلالة والإرشاد، لأن الهداية هدايتان: هداية دلالة وإرشاد، وهداية توفيق وإلهام. فهداية الدلالة والإرشاد هذه يعني الله عز وجل جعلها في الأنبياء وأتباعهم الذين يدلون الناس ويدلونهم على الطريق، وهم العلماء، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن العلماء لم يورثوا دينار ولكن ورثوا العلم. فالعلم هو ميراث الأنبياء، وهم هؤلاء العلماء يهدون كما أن الأنبياء يهدون بهديهم ويرشدون الناس إلى الطريق، يدلونهم على الطريق. هذه هداية الدلالة والإرشاد. أما هداية التوفيق والإلهام فهي خاصة بالله عز وجل، كما قال الله عز وجل: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. فأثبت الله عز وجل في هذه الآية هداية الدلالة والإرشاد وهداية التوفيق والإلهام. أين الهداية والإرشاد؟ وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، دلالة وإرشاد. والتوفيق والإلهام نهدي به من نشاء من عبادنا. وقول الله عز وجل: إنك لا تهدي من أحببت، هذه إيش؟ توفيق والإلهام لا يملكها الرسول صلى الله عليه وسلم، ولو ملكها لا
منحها لمن؟ لعمه أبي طالب، لكنه لا يملكها صلى الله عليه وسلم. وهذه الآية أجمع المفسرون في أنها نزلت في أبي طالب، إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء، ولكن الله يهدي من يشاء. فهنا ولكل قوم هاد أيضا قيل الرسول فتكون الهداية هداية الدلالة والإرشاد، وقيل الله فتكون الهداية التوفيق والإلهام. ولكل قوم هاد يعني أنت تنذر وتبلغ، أما هدايتهم فليس من شأنك، إنما هي من شأن الله عز وجل. الهداية إيش؟ توفيق والإلهام. إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. وقول آخر ضعيف ذكره المفسرون وهو ضعيف جدا، وذكره الإمام الطبري رحمه الله، وذكره ذكره البغوي رحمه الله. أيوة، من قال هو علي رضي الله عنه أنه لكل قوم هاد، أنه وضع يده على ركبتي أو على صدر علي وقال أنا منذر وهذا هاد. وهذا ضعيف جدا، بل هو أشبه ما يكون من قول الشيعة ومن وضع الشيعة. فأبو بكر رضي الله عنه وعمر وعثمان هؤلاء هم أفضل من علي رضي الله عنه مع فضله وعلو منزلته، وهم رضي الله عنه سبقوه في أنهم يعني ممن في الإيمان، لأنهم قبله كأبي بكر رضي الله عنه. علي رضي الله عنه صغير، صار منهم. فالشاهد أن هذا القول بأنه علي رضي الله عنه ذكره المفسرون، لكن هذا القول ضعيف. لكل قوم هاد أنه علي ضعيف، والحديث ضعيف، حديث ضعيف، بل لعله أن يكون موضوعا من وضع الشيعة. فالأقرب والله أعلم أن لكل قوم هاد أو الله عز وجل، فالله هو الهادي، والأنبياء عليهم الصلاة والسلام هم اللي يدلون وينذرون. هل يهتدي الناس؟ هذا بأمر الله، لكل قوم هاد. ثم قال جل وعلا الله يعلم ما تحمل كل أنثى. هذا الكلام ما في شرك فيه لما يقولوا علي هو الهاد. لا يعني الهاد إنه هو الهادي مو علي. هو الهاد، لا هو على القول بأنه يدل. هو القول ضعيف لكنه ليس شركا، يعني على يحمل على القول بأنه إيش؟ يدل مثل هداية الدلالة والإرشاد، لكنه قول ضعيف ولعله من وضع الشيعة وليس صحيحا. وما أكثر ما يضع الشيعة في التفسير في أشياء كثيرة ينسبونها وهي ليست صحيحة. أي نعم، ينسبونها لعلي. نعم. ثم قال جل وعلا الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. سبحانه. بين الله عز وجل في هذه الآية علمه المحيط سبحانه، فعلم الله عز وجل محيط، ومن علمه المحيط علمه بالأرحام وما تحمل كل أنثى. سبحان الله. هذا ذكره الله عز وجل في أكثر من آية. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. وقال جل وعلا إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه سبحانه. فهذا علم يعني من علم الله الذي الخاص المحيط الذي اختص الله عز وجل بعلمه، وهو معرفة هذه الأرحام. وقد اختلف المفسرون في شأن ما تحمل كل أنثى وما الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. ما هو غيضها؟
وما هو ازديادها. فذكر المفسرون أن من الأقوال أن غيض الأرحام قيل السقط الذي يخرج قبل اكتماله، السقط يعني الذي يسقط قبل اكتماله، يسقط تغيض الأرحام، تسقط منه هذه المخلوقات التي خلقها الله عز وجل ولما يكتب لها الكمال، فهذا من السقط، يسمى يعني السقط، اشتهر. وقيل أن تغيض الأرحام يعني دم الحيض. سبحان الله، هذه الأرحام وهذه هذا الحمل الذي يقع في الأرحام يكتبه الله عز وجل، يكون إيش؟ إذا وقع الحمل فماذا يحصل للمرأة؟ ينقطع الحيض. هذا الدم الذي يخرج من الحيض من قعر يخرج من الرحم، من قعر الرحم، فتحيض به المرأة، إيش؟ هذا غيظ، يغيظ، يخرج، هذا غيظ. فإذا انقطع الغيظ ازداد الأرحام، ازدادت، فبدأت تنشأ، ويكون هذا الدم الذي كان يخرج من الرحم فلما تحمل المرأة ينقطع، يكون غذاء لهذا العلقة التي بدأت صغيرة ثم لم يزل تحتاج تغذية أكثر حتى تكتمل وتنمو وتصبح جنينا، ويخلقها الله عز وجل في هذه البطون وفي هذه الأرحام. يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق، خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث. سبحان الله، هذا الخلق يكون من الله عز وجل إيش؟ بالزيادة. إذا الرحم انقطع الدم بدأ زيادة الخلق فتزداد، تغيض الأرحام ثم تزداد. سبحان الله، هذه عجيبة من عجائب خلق الله عز وجل. فما دامت المرأة حائض إيش تكون؟ إيش؟ حامل؟ لا. فإذا انقطع حيضها عرف حملها، إذا انقطع حيضها عرف حملها. فالله عز وجل يقول الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. هذا وجه من أوجه تفسير هذه الآية. والمعنى العام لها أن الله عز وجل عالم بهذه الأرحام بدقائقها، زيادها ونقصانها وكل أمرها، بل إن مما اختص الله عز وجل بعلمه وهو من علم الغيب ما يخلقه الله عز وجل في هذه الأرحام. أما ما يقال أنه يعرف فهذا لا يعرف إلا بعد الخلق، بعد أن يتم التخليق. أما قبل الخلق فهو لا يعرف جنس الجنين، بل إن الملك لا يعرفه حتى يعلمه الله عز وجل. الملك الذي يرسله الله عز وجل لا يعلمه حتى يعلمه الله عز وجل. فهذا مما اختص الله عز وجل به بعلمه من غيب الله. وكل شيء عنده بمقدار، يعني خلق هذه الأمور بتقدير دقيق عظيم، كل شيء عنده بمقدار، وخلق كل شيء فقدره تقديرا. إن كل شيء خلقناه بقدر. فالله عز وجل خلق هذه المخلوقات بتقدير عظيم. ثم قال جل وعلا عالم الغيب، يعني الله عز وجل يثني على نفسه العظيمة كريمة بأنه عالم الغيب. وهذا العلم لا
لا يعلمها أحد، لا نبي مرسل ولا ملك مقرب. اختص الله عز وجل بعلمه، علم الغيب. إن الله عنده علم الغيب ويعلم ما في الأرحام. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. وقال جل وعلا إنما الغيب لله. وقال جل وعلا قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. فما يقوله هؤلاء الدجاجلة الأفاكون الكذابون من ادعاء علم الغيب وأنهم يعلمون ما سيحصل هم كذبة، ومن صدقهم فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. من أتى عرافا فصدقه كائنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. ومن أتى عرافا يعني سمع له، ولذلك ينبغي ألا نسمع للعرافين حتى السماع فقط، حتى لو لم تصدقه. إذا مر عليك مقطع ولا كذا انتبه لا تسمعه، فإنك إن سمعته فقد وقعت في إثم عظيم. احفظ سمعك أن تسمع من هؤلاء الدجاجلة الكذابين الذين يدعون علم الغيب، والغيب لله. الله عز وجل إنما الغيب لله. فقال عالم الغيب والشهادة، يعني يعلم الغيب والشهادة، حاضر والغائب، الكبير المتعال. فوصف نفسه بأنه كبير سبحانه، وأنه متعال، علوه عظيم، ليس له حد في العلو جل وعلا. ونقف على هذه الآية سواء منكم من أسر القول ومن جهر. ونسأل إن شاء الله في الدروس القادمة، تحتاج انتباه يا أخوان، يسأل عما تم ذكره في الدروس السابقة. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا.